Salam alaikum. Donc, d'abord, l'univers plus, première année collège, la leçon 6, la perpendicularirité et le parallélisme. Dans la première partie, d'abord, on déroule la deuxième partie. La page 80, les droites sécantes, perpendiculaires et de droite parallèles. La première définition de droites sont sécantes lorsqu'ils ont un seul point commun. واحد الحاجه الله يرضي عليكم اللي غتعلموها من دابا هما ان دو دغوات يا اما ما يتلاقاوش يا يتلاقاو في ان سول بوين ولا كيتلاقاو في بزاف ديال لي بوين ما يمكنش مثلا هنا يتلاقاو في دو بوين ولكن باش ما نخلطوش نمشيو ايتاب باغ ايتاب. اذا دو دغوات سيكونت هادوك لي دو دغوات اللي عندكم تما ils sont séquentes donc ils ont un seul point commun. هادو ملي كيكون عندهم نقطة واحدة مشتركة، ما يمكنش بطبيعة الحال يكون عندهم مثلا دو بوان كومان، ما يمكنش ان سول بوان كومان. دونك ils ont un seul point commun كنقولو بلي دي هذا دغوا كله كيتسمى دي وهذا مثلا كنسميوه دي بريم ولا دي ان ولا دلتا. هاد لي دغوات دي بريم سون سيكونت اون ان بوان، يعني كيتلاقاو في هاد لو بوان نقدروا مثلا نسميوه ا. كنقولوا بلي دي اي دي بريم سون سيكونت اون ا. كاينين دي كا بارتيكولي اللي كنقولوا واحد الحاجه كاين حاله خاصه ديالها، مثلا تما في لا دوزيام ديفينيسيون lorsque deux droites sont séquentes et forment un angle droit هما راه كيتلاقاو ils sont séquentes ولكن هنا بيناتهم كاين واحد لونغل ماشي ضغوا، ولكن الا درت دو دغوات سيكونت يعني يكونوا كيتلاقاو ولكن elles forment un angle droit. وملي كنقولوا elles forment un angle droit يعني غيكونوا عندهم 4 angles droit. علاش؟ حيت الا كانت هذه ضغوا هادو كلهم غيكونوا لي زونغل ضغوا. دونك هادو دو دغوات سيكونت ils forment un angle droit كنسميوهم دو دغوات perpendiculaires. دو دغوات perpendiculaires يعني متعامدات كيكونوا زاويه قائمه. ولكن حنا مثلا دي و دي بري ما غاديش نكتبوا دي اي بيربونديكولار دي بري، كاينين دي سامبول باش كنلخصوا الامور. كنقولوا دي بيربونديكولار بحال صغرت هذه بحال هذه صغرتها. علاش كنقول هادشي؟ حيت ملي غتعرفوا باراليل و بيربونديكولار كاين اللي كيتخلطوا ليه دوك الرموز ديال باراليل و بيربونديكولار. بيربونديكولار هادو متعامدين كاينه زاويه قريبه كنصغر هادو ونحطو هنا غير ما كنديروش ديك لونغل دونك دي اي بيربونديكولار دي بري. هذيك لا فراس كلها كنلخصها لك دي بيربونديكولار دي بري. غنمشي دونك لي رومارك هادشي كله هو اللي لويت عليه راني كلشي في لينيفير بلوس كتلقى كلشي اون ديتاي لا لوسون كتكون بلي ديتاي. اذا غنمشي la définition 3, deux droites distinctes sont parallèles lorsqu'ils n'ont aucun point commun. يعني strictement parallèles متوازيان قطعا ما عندهم حتى شي نقطة مشتركة. غنوريكم عاوتاني واحد لا ميثود. دونك كاينين دو ميثود باش كنديرو دو دروات باراليل. كاينه لا بروميير ميثود اللي كنفضل انا هي بالكومبا. الا عندي une droite إلا عندي واحد لا droite بغيت ندير واحد لا droite باراليل ا سيت droite مثلا هادي غنسميه دي. إلا بغيت دي بريم غناخد واحد لو بوين فيما بغيتي ناخدها مثلا الياتوارمون عشوائيا كنهز لو كومبا. إذا كنهز لو كومبا اش كندير؟ كناخد دو بوين هنا عاوتاني عشوائيا كناخد مثلا هنا وهنا كنجي نعبر هنا كنعبر هنا ما كنغيرش الفتحه كنمشي نحط في هذا كندير واحد لاخ كان هاد القوس. ولكن خصني نتوقع حيت كاين دابا اللي كاين اللي لاب اللي كيبقى متبع معاك ولكن اش كيوقع ليه ملي كيهز الكومبا كيمشي يدير لك قوس هنا. راه خصك توقع فين غادي دوز هاد لا دغوات باراليل يعني غتكون هكا باش تكون متوازيه مع هادي. يعني القوس غنديرو هنا
ولا نديرو في هاد الجهه الاخرى هنايا. غنجي دابا غنغير الفتحه، علاش؟ حيت غنولي نهضر هنا، غنهضر هادي كنجي نحط هنايا وكندير واحد البوان. انا اش كيهمني؟ حنا ديجا قرينا بلي دو بوان كيدوزوني اون دروات، كيعطيوني اون بوان. انا خديت وحده عشوائيا والثانيه ما خديتهاش عشوائيا. اذا كنجي دابا نهز لا ريغل، ها لو بوان الاول، ها لو دوزيام بوان. اذا كنرسم دابا لا دروات، هذه هي لا دروات دي بري، لا دروات دي بري باراليل ا دي. قلت لكم كاينين دو ميثود، بغيت ناخذ عاوتاني واحد لا دروات، ولكن هاد المره مثلا انا جو بريفير لو كومبا البركه. ولكن مثلا ما عندكش لو كومبا، عندك غير ليكير، عندك ليكير ولا غير، اشنو غادي ندير؟ غنجي نهز هنايا، نهز مثلا واحد لو بوان، كندير نكون واحد الزاويه قائمه هنا، ونجي عاوتاني ونكون اونغل دغوا هنا مع هذا، ونرسم لا دروات. كنزيد نرسم هنايا نطولو صافي. كنهز دابا كنمسح هذا. اذا كيبقى ليا دي دروات دي اي دي بري سون باراليل، غير عاوتاني باراليل، هادو باراليل وقدر يكونوا هكا عاوجين باراليل. اذا هاد لو سامبول ديال باراليل عاوتاني هادو كنصغرهم. اذا عوض ما نكتب دي اي دي بري سون باراليل، كنقول غير هكا دي باراليل يعني التوازي ا دي بري، باش ما يدخلش لكم ديك بيربونديكولير و باراليل. هذه باراليل الاخرى كتعني بيربونديكولير. ودائما كما كنقول لكم في لي دروات سيكونت عطاونا ان كا بارتيكولي اللي هو دو دروات بيربونديكولير حتى دو دروات باراليل، قلنا ما كيتلاقاوش كاع او لا كيكونوا كونفوندي يعني مستقيمان منطبقان. ها واحد لا دروات دي. اذا هادو الا بغيت نرسم واحد لا دروات اخرى دي بري، يا اما تكون كتقطعها في ان سول بوان، او اللي يكونوا باراليل ما كيتلاقاوش كاع، او اللي يكونوا كونفوندي يعني نرسم واحد لا دروات اللي هي منطبقه مع هذه. اذا ما غاديش تبان لكم كاع لي دو دروات، غنسميه دي بري. دونك دي اي دي بري سون كونفوندي. هادشي كله مزيان يكونوا كنعرفوه، ولكن دائما نطلقوا الخيال ديالنا باش اي حاجه كنبقاو نجربوها واش هي ولا ماشي هي. غنمشي لاباج 81. دونك عندكم تما اذا غنبداو نتعمقوا شويه في لي نوسيون par un point. Il y a deux propriétés. Par un point donné, elle passe une droite et une seule. يعني واحد لا droite اللي دايزه من A est perpendiculaire. نشرحوا هاد الشيء شنو كاين. إلا خدينا واحد لا droite، عندي واحد لا droite هي واحد لا droite نسميها T، وعندي واحد لو بوان هنا A. إذا اللي بغينا هو شحال من دروات من مستقيم يمكن يدوز من A au perpendiculaire à D. La réponse c'est une seule droite. واحد لا droite اللي يمكن يدوز من A ويكون perpendiculaire على droite D اللي هو هاد لا droite هادي. إذا كيكون زاوية قائمة، كنزيد نطولو. Donc par un point donné, هادشي اللي كيعني la propriété, il passe une seule droite perpendiculaire à une autre droite. هذه la propriété 1. La propriété 2, par un point donné, il passe une droite et une seule parallèle à une droite donnée. إلا عطاوني عاوتاني واحد لا droite، غنرسم واحد لا droite ونسميه D،
وعطاولي واحد لو بوا هنايا لو بوان ا قالوا لي شحال من دغوات غادي دوز من ا يكون باس باغ ا دو كونديسيون كاين بزاف ديال لي دغوات باغاليل ا دي يعني ما لا نهايه من المستقيمات يكونوا باغاليل ا دي ولكن هذاك اللي غيكون دايز من ا وباغاليل ا دي كاين اون سول دغوات اذا نقدروا نديرو عاوتاني بالكومبا ونقدروا نستعملوا ليكير اذا ناخذ ليكير وندير هنايا كا ونديرو اون دغوات باراليل à D. C'est le droit-là. Donc il y a le droit qui passe par A et parallèle à D. Une seule droite. دابا غنمشيو ندخلو شويه الاهم اللي كنخدمو به بزاف هما لا بروبريتي 3 و لا بروبريتي 4. قراو معايا لا بروبريتي 3. Si deux droites sont perpendiculaires à une même droite, alors elles sont parallèles. Si deux droites sont perpendiculaires à une même droite, يعني ماشي بيناتهم الواحد لا تروازيام droite. باش نوضح لكم اكثر غناخذ ها واحد لا droite غناخذ دو droites perpendiculaires à cette droite. غناخذ واحد لا droite هنايا ها هي غنزيد نطولو دونك نسميه دي ان. اذا كاين اونغل دروا دونك اش كنقولو on a D1 est perpendiculaire à D ياك غنزيد ناخذ واحد لا دوزيام droite perpendiculaire à D ها هي. هادشي كله لحد الان عطاوه لينا يعني حتى حاجه مازال ما درناها من هنا اي و نسمي هذا D2 perpendiculaire à D. Donc اشنو قال لنا si deux droites sont perpendiculaires à une même droite alors elles sont parallèles. هادو بيناتهم غيكونوا parallèles الا كانوا عموديين على نفس المستقيم. Donc, D1 et D2 sont parallèles. هادشي اللي كنقصدو بديك لا propriété 3. وفي لا propriété 4, si deux droites sont parallèles à une même droite, alors ils sont parallèles entre elles. يعني كاينه حتى واحد لا دوزيام فراز في la propriété 3. Si deux droites sont parallèles, alors toutes droites perpendiculaires. إذا هادو كانوا عطاونا هاد لي دوني. دابا غيتبدلوا لي دوني. باش غادي يتبدلوا؟ غنحيد هادي ونحيد هادي حيت راه لي دوني اللي كيحكموا علينا لي دوني ديال ليكزارسيس. دابا مباقيش نعتبر هادو بيربونديكولور حيت ما كايناش اونغل دغوا. دابا شفتوا كيفاش كنخدموا واخا كيبانوا لك انت متعامدين ولكن انا فاش قالوا لي بيربونديكولور درت اونغل دغوا. دابا باش قالوا لي سي دو droites سون باراليل. الوغ يعني شنو قالوا لي بلي D1 est parallèle à D2. دابا هما قالوا لي elles sont parallèles et toute droite perpendiculaire à l'une وقالوا لي بلي D perpendiculaire à D2 مثلا عطاوني هذه et D perpendiculaire à D2. Donc qu'est-ce qu'on va déduire؟ اش نقدروا نخرجوا حنا من هذا الشيء كامل؟ غنخرجوا الا كانوا هادو باراليل هذا مع هذا بيربونديكولير دونك حتى هذا مع هذا غيكونوا بيربونديكولير. donc D1 et D sont perpendiculaires. إذا deux propriétés très importantes خصنا نبقاو عارفينهم لأن في لي زيكزارسيس راه غايقول لك هادو ils sont parallèles غايقول لك هادو ils sont perpendiculaires. اشنو غتستنتج نتايا؟ غتستنتج بلي هذا وهذا ils sont perpendiculaires وغايقول لك عاوتاني بلي هاد دو droites sont perpendiculaires à cette droite. اشنو غتستنتج نتايا؟ بلي هاد لي دو droites sont parallèles. عطاني هادي نخرج انا هادي عطاوني عاوتاني هادي نخرج هادي. اذا هذا هو المهم في هاد لي بروبريتي اللي هما مهمين
جدا. غنمشي لا بروبريتي 4 سي دو droite sont parallèles à une même droite. إذا إلا عندي دو droite غنخلي غير هاد لي دو droite هادو غنحيد دابا هاد دي ياك. شنو عندنا دابا؟ عندنا D1 parallèle à D2. هما قالوا عليا si deux droites sont parallèles. Alors deux droites parallèles à une غنزيد واحد لا droite اللي غيكون موازي هذا او لا هذا واحد فيهم. اذا انا غناخذ واحد لا droite باش نرسمو خصنا ندير هنايا واحد لونغل droite وغنجي دابا ندير اونغل droite مع هذا وغنسميوه دي 3. إذا شنو عطاوني دابا هما؟ قالوا لي بلي دي 3 باراليل دي 2 ياك اي دي 3 باراليل دي 2. اشنو غنستنتجو هنايا؟ هذا وهذا سون باراليل، هذا مع هذا سون باراليل. غنستنتجو حنا بلي هذا وهذا elles sont parallèles. Donc D1 et D3 sont parallèles. هادشي اللي غنستنتجو حنايا. اذا الى عطاوني هاد الثاني هذا وهذا باراليل وهذا مع هذا باراليل غنستنتج بلي هاد الجوج هادو سون باراليل. غير نمشي لا ديرنيير بارتي في هاد لا لوسون اللي نتمنى انكم فهمتو كلشي هادشي اللي درنا. لو بروجيتي orthogonal, la distance entre un point et une droite. عندنا تما دو ديفينيسيون et une remarque. ما خليو لينا ما نقولو. إذا عندنا la première définition عندنا une droite. ناخذ واحد لا droite ياك. إلا خدينا واحد لا droite هنايا وخدينا هنايا واحد لو بوان ام ياك. تصوروا معايا هذا شارع، انت واقف هنا وهنا الشارع. بغيتي تمشي للشارع، شنو هي اقصر مسافه اللي غتوصلك للشارع؟ واش مثلا الا مشيتي من هنا لهنا او الا جيتي ديريكت لهنا اقصر مسافه شنو هي؟ لا ديستونس اونتر ام الى droite دي. دونك هي الا مشيتي نيشان يعني كتكون واحد لونغل دغوا مع ديك لا دغوات اللي هي بحال نزلتيها لينا طيحتي كتسقطوا عموديا. لو بروجيتي اورتوغونال، هادشي اللي كنقصدو به لو بروجيتي اورتوغونال، الاسقاط العمودي يعني كنطيحوا ولكن يكون اونغل دغوا مع لا دغوات دي. اذا ماشي غير نجيو نديرو واحد لا دغوات. دونك هادشي هنايا هذه هي. إذا هاد لو بوان اللي كتكون فيه لونغل دغوا كنسميوه اش. دونك لا ديستونس اونتر ام اي دي هي المسافه ام اش. اذا هذا اللي كنقصدو به لو بروجيتي اورتوغونال. في لا ديفينيسيون ا لا ديفينيسيون دو لا ديستونس دان بوان ام ا اون droite et la distance ام اش. دونك هادشي اللي قلت لكم دابا يعني ام اش إلا قلنا ام اش يقال 6 سنتيمتر. Donc la distance entre M et la droite D هي 6 سنتيمتر. وباش نوضحو أكثر كاين ديك لا رومارك، حيت كاين مثلا كاين لي ليف مثلا اللي غتقول ليه هذا مشى هكا. كاين واحد لي ليف اللي غيمشي بهاد الطريقة هادي مثلا ماشي من هنا ونسميو هادي مثلا اش 1 ياك. هادشي اللي مسمينها باش ما نكلفكمش. كاين واحد لي ليف اللي غادي يمشي هكا اش 2 ولكن شكون اللي ضرب لا بلو بتيت ديستونس؟ شنو عندنا تما؟ لا ديستونس اونتر لو بوان ام اي اش هي لا بلو بتيت ديستونس اونتر ام اي دي. دونك هاد لا ديستونس اللي ضرب هذا اللي هي ام اش est inférieur à MH1 وعندنا MH est inférieur à MH2.
يعني صغر من هادي، صغر من هادي وصغر من هادي. وحتى مثلا واحد اللي عاوتاني جا هكا اش 3 مثلا ام اش انفيريور ا ام اش 3، دونك اصغر مسافه هي هذه اللي كيعطينا لو بروجيتي اورتوغونال، كيكون زاويه قائمه. نتمنى انكم استفدتوا فهمتوا كلشي، ودائما مع لينيفير بلس دي زيكزارسيس كوريجي حاولوا تخدموهم، راه غتفهموا كلشي ان شاء الله. نتمنى لكم التوفيق، ونتلاقاو في فيديو اخر ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله.